السلام عليكم ورحمة الله. حياكم الله في وصفة جديدة من قناة المذاق اليمني الأصيل. وصفة بطاطا الحمر، وصفة معروفة باليمن، نتناولها في العصرية وفي اللمات والجمعات. اليوم بعملها لكم بطريقتي وإن شاء الله تعجبكم وتنال رضاكم. لكن في البداية أتمنى من الجميع أن تضغط زر الجرس وتشترك في القناة إن كنتم ما اشتركتمش حتى يصلكم كل جديد من قناتي. وبسم الله الرحمن الرحيم نبدأ. أول هنا معي 4 حبات بطاطس متوسطة الحجم. طبعا تقدري تسوي الكمية اللي تحبيها، مش شرط يعني 4 حبات. أقطعهم بهذا الشكل إلى مكعبات صغيرة. أفضل شيء تكون المكعبات متوسطة وليست صغيرة مرة ولا كبيرة مرة عشان ما تحترقش بهذا الشكل. بعد ما خلصتهم ضروري أغسلهم حتى أتخلص من النشا الزيادة اللي يكون على حبات البطاطس. بعد ما غسلتهم تأكدت انهم نظاف، ضفت لهم ماء يغمرهم تماما، ولكن ما يكونش يغمرهم بكثير، حوالي فرق إصبع واحد فقط بين الماء والبطاطس. طبعا ماء عادي. الآن على طول على نار أطبخه على نار متوسطة. في هذه الأثناء لما ينطبخ البطاطس أجهز خلطة البطاط بالحمر. معي هنا نص بصلة مقطعة وأعملها في الخلاط. معي هنا بسباس عدني معصور، تقدري تعملي بسباس عدني مش معصور عادي مغلي. هنا منقوع الحمر، حوالي كوب من منقوع الحمر. هنا فصين كبار من الثوم، وملعقة كبزرة ناشفة إذا معي كبزرة خضراء ممكن، وملعقة مليانة من الكمون، وهذا اختياري نص ملعقة من الحلقة الحامضة. إذا ما معكش حلقة حامض سوي ربع ملعقة ملح الليمون، بس أنا هنا ما سويت ملح الليمون لأنه معي حلقة حامضة حق المرق المحمض. طبعا هنا بعد ما خلطتهم في الخلاط واصبحوا جاهزين حطيتهم على جنب. هنا نتفاقد البطاط بعد مرور حوالي 15 دقيقة. أقلبهم، أتفقدهم. أحاول أحصل على بطاط مستوي نص استواء فقط، نص استواء فقط. هنا كان قدر مستوي نص استواء. بعد ذلك خليته على جنب وجبت نفس القدر اللي سلقت به البطاط، سويت به ملعقتين زيت وملعقة مليانة من الصلصة الحمراء، صلصة الطماطم. أكشن الصلصة داخل الزيت عشان تعطيني لون حلو. هنا سويت 2 قرن فلفل أخضر حار علشان يعطيني مذاق طيب وكذلك يكون حار. وهذا اختياري، اللي تحب انه يكون حار البطاطس تعمل هذه الخطوة. بعدين ضفت هنا صلصة اللي جهزناها أول وعصرناها بالخلاط، أخلطهم مع بعض واتركهم يتسبكوا حوالي 7 أو 8 دقائق على نار وسط، ثم أهدي النار. أضيف ربع ملعقة من الزعتر البلدي، وهذا كذلك اختياري، إذا ما فيش معك مش مشكلة سوي فلفل أسود. جبت البطاط اللي مسلوق نص سلقة وسويته داخل القدر فوق الكشنة، أحركهم مضبوط من أعلى إلى أسفل واتركهم على نار هادية يطبخوا. هنا نعمل ملعقة من الملح ما ننساهاش، وأحرك. أتفقده باستمرار حتى أحس إنه خلاص نضج باقي شوية ويهتري، خلاص أطفي عليه. طبعا الطبخة الأخيرة هذه تكون على نار هادئ علشان تتداخل النكهات ويطلع طعم البطاط حلو. هنا شوفوا استوى خلاص، ونسبة الماء معقولة كذا حلو، ما يكونش كثير ولا قليل. أغطي عليه وأطفي النار واتركه يبرد على مهله قبل ما أغرفه وأقدمه. الآن نشوفه وقت التقديم. ما شاء الله تبارك الله، مستوي ولذيذ جدا. هذه طريقة أحسن طريقة لعمل بطاط بالحمر، اعتمدوها لأنها ممتازة.
سويت هنا كرات مقطع، كرات أخضر مقطع قبل ما أقدمه. طبعا تتذوقي قبل ما تقدمي علشان تضبطي له الملح أو غيره. وهذه كانت وصفة اليوم، أتمنى تكون نالت رضاكم وإعجابكم، وأتمنى تعملوها بهذه الطريقة وتكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. وأي وصفة تحبوني أعملها كلموني بالتعليقات. وهذا كان نهاية الفيديو، وانتظروا فيديوهاتي القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في أمان الله.